شبكة دولة القرآن الكريم تقدم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم عافنا واعف عنا وتقبل منا وسامحنا بفضلك يا كريم. اللهم عافنا واعف عنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا لطيفا فوق كل لطيف الطف بي في أموري كلها كما أحب ورضني في دنياي وآخرتي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا وارحمنا. أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا. أودعت الفطرة